الليلة بمونريال. رحبوا معي جون أشقر. هلو مونريال. واو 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 جايز، كثير مبسوط اني هون الليله. ثانك يو لكم انكم هون جايز. بتعقدوا. واو. اول شيء قبل ما بلش بدي وجه تحيه كثير كبيره للبروديوسر تبع الشو تبعنا الليله، يلي هو الدوله الكنديه اللي قارطه نص الريفينيو تاكسيشن. جايز قبل ما بلش مدام منيح لنا ما تصوري فيديو، عم تصور لي النتفليكس سبيشل تبعي المدام هونيك. شو عم تصوري؟ بومرانك؟ صوري هلا بومرانك. صور. جيت وصرت على كندا من كم نهار، غطيت بمطار تورونتو وصرت على مطار تورونتو. انا هلا هديك السنه نزلت كمان بمطار تورونتو، وقفوني 5 ساعات تحقيق بمطار تورونتو، سو نزلت هيك ريل عن الوضع يعني، والريل وانت فايرل. هالسنه لما وصلت على مطار تورونتو طلع في الزلمه قال لي It has been 1 year I'm waiting for you. قلت له مين؟ قال لي you're the comedian right? No. غيرنا. قال لي you did a joke about officers at the airport. قلت له مين؟ قال لي بفهم عربي. قلت له بلا منيكي. رجع اخذني عند رفيقه الابيض الكندي، هيدا جوا، هيدا هيك دايما سوبر هابي دايما. John, I just want to tell you welcome to Canada. People long time ago used to leave everything behind to jump into the unknown. bro, long time ago. حبيبي نحن it happened to us 3 times during the last 10 years حبيبي. لا مبسوط اني هون. من اول ما جيت العالم كلهم بيهتموا فيي، بيصيروا هيك ياخذوني من عشيه يفرجوني بنيات، يقولوا لي هول من عشيه بيضووا. بصير بفهم ليه جنب بدك تاكل بدك تتعشى. بعدين فهمت هن مفتكريني جاي من بيروت. قلت له برو ما بعرف كيف بدي اقول لك، بس انا عايش بدبي. قال لي عن جد عايش بدبي؟ قلت له ايه. قال لي ليك رح اعطيك سيفي لان هون الوضع خرع على الاخر. صعب الغربة عن جد صعب. هلا مش بمونريال 128 محل شاورما سافا اون سو سان انتر نو كل الوقت سافا. الاولى صعب الغربة بهاليفاكس. اوكي بهاليفاكس من 4 ايام عملت شو كانوا عم يزقفوا ديبريشن، يعني ما لها علاقة. ما كان لها علاقة بالشو. شفت اول مرة بيشوفوا واحد من لبنان من 200 سنة. كان في انا وتمثال المغترب بهاليفاكس. لا جاز، بس اكيد جاز وين ما نكون دائما بضل بالنا بلبنان، صح، باهلنا بعيالنا اللي عم يقطعوا بأسوأ فتره بتاريخنا المعاصر. وانا مستغرب صراحه انه الحرب بعدها مكمله بلبنان، مع انه رفيقتي ستيفاني حطت على انستغرام enough is enough. انا عرفتوها لستيفاني برايفت بروفايل 120 فولورز حطت enough. بس مش دغري حطت، يعني هي حضرتنا نفسيا. كتبت بالاول it has been 2 years I didn't speak up my mind. enough is enough، لان كمان ما بدها ايانا ننجلط يعني ستيفاني. من لما بلشت الحرب كلنا ببالنا اوكي انه شو بدنا نحكي عن الحرب، صح، كيف نعبر عن حالنا. هلا اذا فتحنا الموضوع بنعبر بعض هون بنص المحل كيف بلشت الحرب، كيف رح تخلص الحرب، ما حدا بيعرف شيء. انا باول الحرب تحمست شوي اعطي رايي السياسي. كنتوا عم تحضروا شوي رايي السياسي؟ اوكي ايه مبين مش كثير مبسوط هيدي. سو باول الحرب كنت انا براسي انه انا بدي اوقف الحرب. في انا وستيفاني كان بدنا سوا نوقف الحرب. وبأول الحرب لما اغتالوا السيد حسيت انه في جزء كتير كبير من اللبنانيين تضايقوا انه اغتالوا السيد. هلا اوبسلي من نظراتكم هيدا الجزء بركي منه هون هلا بهيدي الثانية بالتحديد. في عالم عم يطلعوا فيه بدهم ينيكوا وجهي، بس لا عم قول انا قدرت انه في جزء كتير كبير تضايقوا انه اغتالوا السيد. بس هيدا الشيء صار مع كتير كوميونيتيز كمان، صح. المسيحيين بفتره تضايقوا انه اغتالوا بشير جميل، الدروز تضايقوا انه اغتالوا كمال جنبلاط، السنه تضايقوا انه اغتالوا رفيق الحريري. فانا هون تحمست لانه انا افتكرت حالي غندي العرب على اساس
رحت حطيت صورة الأربعة ليدرز، ما بعرف إذا شفتوها على انستغرام، حطيت صورة الأربعة ليدرز وكتبت جملتي الشهيرة Haven't we lost enough to understand؟ وبلشت اقرا الكومنتس، تأكدت انه no we haven't lost enough to understand. على الارجح رح نخسر راوند 2 راوند 3 راوند 4 والحبل على الجرار. رجعت فكرت انه كل الكوميونيتيز بلبنان بفتره من تاريخهم حسوا حالهم انه هن حكموا البلد وما مشي الحال. الموارنه جربوا يحكموا لحالهم ما مشي الحال، السنه جربوا يحكموا لحالهم ما مشي الحال، الشيعه جربوا يحكموا لحالهم ما مشي الحال، لكن الحل واضح انه يحكمونا الروم الارثوذكس. هيدا هو ليفل تحليل السياسي لليلة. إذا جايين بهاي اكسبكتيشنز وطوا الاكسبكتيشنز تبعكم مونريال. قال صراحة عم عاني كتير بالاكسبكتيشنز، عم عاني أكتر شيء بالاكسبكتيشنز مع مرتي. ريسنتلي تجوزت باي ذا واي. هاتاني مرة بتجوز. اوكي سو اول مرة تجوزت كنسة بقبرص، هالمرة تجوزت مدني بقبرص، مرتي الجاي بودا، عم جرب بودا عم بيقولوا. ايه سو لما تجوزت تاني مرة بقبرص بعثت ايميل للفوتوغرافر يلي صورني اول مرة. كتبت له هيلو ات هاز بين ا وايل. Do you do any special discounts for second marriages؟ قال لي ها نو. شو حيوان واحد قال له. عملت البروبوزل تبعي قبل ما اتجوز بكم شهر، نحن اثنيناتنا دايفرز. عملت البروبوزل تبعي تحت المي. حملت ارما مكتوب عليها will you marry me، هي طلعت فيها قالت لي بلو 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 بلو. ما حدا فهم عم تختنق عم تموت راح مع الاكسجين. بس اهم شيء انه بكل علاقتنا ها اول مره كانت الكوميونيكيشن فلويد بيناتنا. هلا جاز انا ما عم عاني بالاكسبكتيشن لان كل حدا منا من دين، اوكي؟ هلا انا ما راح اقول لكم شو ديني. جون الياس الاشقر من عريا. وما راح اقول لكم شو دينا، بس انه بيا بده ياني اتشيع بالقوه. هلا كمان امي بدها تفوت بالجو، صح انه مرتي من غير دين. وهديك المره بعثت على جروب العائله قلت لهم جايز ما تنسوا تعايدوا مرتي، كان عيد الاضحى. قامت بعثت لها امي هابي بيرثداي. قالت لها مرتي بس تونت هيدا مش عيد، انه هيدا عيدنا كلنا. قالت لها امي ايه انا اقول نو واي خلقتوا كلكم بنفس النهار صراحه. بس حتى مرتي عم تجرب تفوت بالجو. مرتي هذيك مرة قالت لي جون عندكم هيدا العيد قبل ايستر نهار الجمعة شو بتسموه؟ بلاك فرايداي. قلت لها حياتي صراحة المسيح ما مات وقام لتاخدي 50% ديسكاونت. بيي هلا مع الأزمة، بيي هلا مع الحرب يلي عم تصير، ونحن بيتنا ببيروت الباب على الباب مع أهلي. سو هذيك مرة بيي دق قال لي جون كتروا الشيعة بالبناية. قلت له باب هولي تياب مرتي. بس جاز ما عم عاني من الاكسبكتيشن ان كل حدا منا من دين ابدا، عم عاني بالاكسبكتيشنز لانه مرتي كثير كوربوريت، شيز فاينانس دايركتور. في عالم هون فاينانس فوق فاينانس، حضرتك فاينانس بتحب الفاينانس؟ لا ايه لا مين بحب الفاينانس؟ بتعرفي مرتي شو بتعمل فيها قديشها فاينانس؟ بتسالني كيف كان نهارك وبتبعت لي اكسل شيت انا عبيها. يعني 8 9 9 10 10 11 هي بتحسب الافرج بالاخر، يعني بتكل عليها بالافرج. كاز مرتي كثير كوربوريت وانا ما خصني بعالم الكوربوريت. باي ذا واي في عالم هون اتش ار وين؟ واو هون يعني اذا سالتك وين بتشوف حالك بعد 5 سنين ان شاء الله قدام يا رب ان شاء الله بتجيبها. كلنا معك برو، كلنا معك برو. وين بأي اندستري؟ اسيرانس. واو كول. بتحب العالم بيحبوك بالشغل؟ كثير. حدا بيحب الاتش ار بالشغل يا زلمه؟ حدا بيحب يا زلمه؟ بس اقول لك شيء، كل شيء رح يصير بالشو مش قدامك، اوكي؟ بس انا عندي مشكله مع جو الكوربوريت، اوكي؟ انا قاعد جربت اشتغل شغل كوربوريت، اوكي؟ انا في فتره من حياتي اشتغلت بشركه سور بجنوب لبنان، السوريين عرفتوا وين، اوكي؟
بهيدي الشركة أنا كنت المسيحي الوحيد بهيدي الشركة. أهلي كانوا كتير فخورين فيي إن المسيحي الوحيد بهيدي الشركة. أهلي كانوا مفتكريني رايح بشر بقيامة المسيح بهيدي الشركة. وثاقب أول نهار شغل هو نهار تنين رماد. يلي ما بيعرف تنين رماد هو أول نهار الصيام عند المسيحيين. أنا مرمد حاطط إشارة الصليب. أنا فايت على سور، أنا فايت اقتحم سور، أنا اسكندر الماروني على أعتاب سور. وصلت على المكتب، فتحت لي السكرتير الباب، قالت لي جون في شي على وجهك. قلت لها بعرف. قلت لها أنا صايم عن اللحمة، صايم عن الدجاج، صايم للساعة 12. وقتها كنت مسيحي ملتزم، قوات لبنانية ملتزم. Haven't we lost enough to understand? مهم. وصلنا على الشغل لقيت السكرتير بعتي ايميل لكل المكتب. Dear all, please note that John is fasting. Please do not order any meat or chicken for the upcoming 40 days. أنا دغري رديت عليها. Dear زهرة, thank you so much for your email. I totally appreciate it. However, if this implies that I'm fasting during Ramadan, please نسيها. إذا أنا ما تفوتيني بشي مني قده دير زهرة. بس جاز أنا كتير بحب التراديشنز تبعنا. نهار تنين رماد لازم الخورة يكون جايب أغصان زيتون يابسة، يطحنون يحضرون للعالم تروح تترمد. ترو ستوري. الخورة عنا بالضيعة نسي يحضر رماد لنهار تنين رماد. هو تفاجأ بتنين رماد. هو he had only one fucking job انه يحضر رماد لنهار تنين رماد. هو فجأة اجا تنين رماد سودان تو تاكو إليمان بيرتورباتور. هو نكزته الخورية، قالت له برو قوم انقبر جيب رماد لنهار تنين رماد. اموال ابونا ستوبيفي. صوريها هيدي بومرانج حلوة. ستوبيفي راح جاب أغصان زيتون خضر، طحنون حضرون للعالم تروح تترمد. جاهز العالم عندي بالضيعة ما بيترمدوا، العالم عندي بالضيعة بيترمدوا. العالم عندي بالضيعة فايكنجز. العالم عندي بالضيعة بدهم يسترجعوا الأراضي اللي قرطولن إياهن الدروز بال75 نهار تنين رماد. جاز إذا في عالم هون ما بيعرفوا شو يعني دروز ما تعتلوا هم، حتى هن ما بيعرفوا. راحوا العالم عندي بالضيعة وترمدوا. قالوا يا الله حاسين بشعاع قوي كتير هيدي المرة. هيدا الله عم يجرب يحكينا. دخيلك يا الله شو بدك منا. جايز تاني نهار الصبح الضيعة كلها حريق تالي درجة علنيهم من فوق لتحت، حاطين ميبو على جبينهم خارج ينلعب ايك الزيرو. في صوت من فوق عم بيقول مين هالأخو الشرموطة اللي عمل فيكن هيك. رجعت تركت الشغل بسور. رجعت اشتغلت بفترة ببيروت. كمان كان عندي هيدا الشغل الكوربوريت 9 to 5، وكان في شيء ما بحبه بهيدا الشغل الكوربوريت. ما بعرف إذا عندكم إياه هيدا الشيء هون بمونريال، اللانش بوكس. كيف طلع عدوى كورونا بالقلب يا زلمة. كانت امي تحضر لي الاكل بتابروير تاني تحط لي السلاد بوحده صغيره، تحط لي صوص السلاد، تلفها بكلينك فيلم، تحطهم كلهم باللانش بوكس. انا احمل اللانش بوكس تبعي، حط حدي بالسياره، حط لها السيت بيلت، كل ما اضرب فران هدي اللانش بوكس حدي كرمال ما توقع. كون بكل توقع اللانش بوكس، تزوم اللانش بوكس، يزوم نهاري كله.
اوصل على المكتب افتح البراد جرب اتحش اللانش بوكس مثل ما هي بقلب البراد، يجي كوليك بينك ورقي لي لا ما بتساع مثل ما هي بقلب البراد، بدك تحطها تابروير بقلب البراد. اجي انا حطها تابروير بقلب البراد وانطر للساعة 1 الظهر ليدق الجرس لنصطف كلنا ورا بعض بالمطبخ، ناطرين اول واحد ليسخن اكلاته بالمايكروويف. نحن كلنا ما عنا شي نحكي مع بعض لانه الاتش ار بعتي ايميل ناشر عرضنا كلنا من فوق لتحت، نحن كلنا ساكتين بالمطبخ بس عم نسمع المايكروويف فم فم فم. بيجي هيدا الكوليج بيفتح المايكروويف بيقلنا أولكن سخنوا، بيكون هو عم يسخن لازاني واللي قبله مسخن سمك، ريحة اللازاني طالعة سمك قيري فيك وباللازاني تبعك وباللانش بوكس وبالكوربوريت جوب وبالاتش ار يلي فوتك على الشركة من الأساس. بعد في وحدة لا والله جايز ما بحب عالم الكوربوريت، ومرتي كتير كوربوريت وانا كوميديان، نحن كتير بعاد عن بعض بهيدا الشيء، ونحن اوريدي في انكزايتي بالعلاقه، يعني بس هيك بيناتنا لإلكم موريال قد ايه الانكزايتي كبيره، يعني كل ما تتاخر البيريد تبعها نهارين نحن بنروح بننبش عتياب للاولاد، يعني صرنا زقين نص ماذر كير كرمال جون علي جونيور اشقر. ولا جاز بس نحن كمان مودرن كابل مثل كتير عالم هون، نحن مودرن كابل، يعني انا عندي ثيرابيست، هي عندها ثيرابيست، الثيرابيست هن عندهم ثيرابيست، والثيرابيست تبعي دائما عنده حلول كتير قويه، قال لي جون في شيء لازم تجربه اسمه ويم هوف تكنيك، قال هيدا الزلمه بيقول انه لما الحدا يكون انكشس لازم كل يوم يتحمم ب 15 ثانيه مي بارده. انا جربتها مره سقطت روايه على 4 أشهر انتاك قلبي. هيدا هو ذاته ويم هوف، قال في شيء هو اخترعه اسمه بريذنج تكنيك، يلي هي هيك بريذ ان بريذ اوت، هيدا هو اخترعها. بريذ ان، ما بعرف كيف كنتوا انتوا تتنفسوا قبل، بس هيدا جديد هيدا هو عملها هلا ريسنتلي. وقال لي الثيرابيست انه جون لما انت تكون انكشس جربها على يوتيوب، يعني في زلمه على يوتيوب عم يتنفس وفي عالم بتفوت على يوتيوب تتنفس معه للزلمه. في نهار انا كنت انكشس فتت على يوتيوب بلشت معه بريذ ان، كنت ببيروت راحت الكونكشن ربع ساعة بافرينج انتيك اخذ الانكزايتي من اساسها. بحكي جايز كتير بالعاطل عن عالم الكوربوريت، بس منه هالقد عاطل، منه هالقد عاطل، لانه مرتي كل شيء بتتعلمه بشغلها بتجيبه معها على البيت، كل شيء بتتعلمه، كل هول التريننجز، الكوميونيكيشن، المانجمنت بتجي بتطبقهم. هي الكوتش تبعي، يعني هي استلمتني نكره وعم تشتغل علي لصير بني ادم واوقف قدامكم بالمجتمع. هي عم تشتغل، هي الكوتش، هي ما عم تضرب ضربه على حالها، هي عم تشتغل بس علي لصير احسن. باي ذا واي قدامي هون في عالم مجوزه، في عالم مجوزين. وين حضرتكم؟ وين حضرتكم مجوزين؟ قد ايه صار لكم مجوزين؟ اوه جريت. شو الاسم مدام؟ سوسن مسيو؟ عماد صح؟ اوكي. مدام سوسن شاغله كثير على مسيو عماد؟ ولسه عم تشتغلي؟ واو. عشان سوسن رح تقول لي عماد روح خبر عمو شو تعلمنا هيديك الجمعه. وفخوره. بس يا عماد في موضوع معين اشتغلتوا عليه سوسن ريسنتلي هيك حسيت؟ المانيفستيشن. واو عماد كومبريهنسيون تكستويال 10/10 بالشغل. برافو زلمه، احسن جامعه والله. بي اتش دي عماد، بي اتش دي. بس اخبركم ليه عم بسال سوسن وعماد، لان انا مرتي كل جمعه في تام للعلاقه، في تيم معين عم تشتغلوا علي، بكون انا الوحيد ما بعرف شو هو التيم. يعني بيكونوا الجيران بيعرفوا،
اصحابها بيعرفوا، فاتحه معهم واتساب جروب this week case study جون. السيكوريتي بالبنايه بيكون بيعرف شو هو التيم، يعني هديك الجمعه قال لي سير لاست ويك يو ور جريت، وبتوصلني على التيم بطرق مبهمه، يعني انا ما بكون عارف من وين جاي التيم. يعني مثلا بكون عم بحكي الدليفري، عم اقول له بس سوري فيك تعد لي قد ايه الحساب، ما سمعت مزبوط، بتطلع فيه بتقول لي شفت listening. شو خاص listening سوسن؟ شو خاص listening؟ من وين اجى موضوع listening؟ جاز انا مني حمار بهول التيمز، مني حمار ابدا، انا ليفل كوميونيكيشن مليون. انا وصغير تعلمت 4 لغات، ستيل ما بفهم شيء عن مرتي ولا هي بتفهم علي، بس هي ما خاص. رح اقول لكم لانه انا وصغير في مره تعلمت اسباني، كنت عم اتعلم اسباني انا وامي، وكنا بنفس الصف، كنا بالانستيتوتو سيرفانتس ببيروت. باخر السيمستر نزلت انا لاخذ العلامات، لان امي ما كان فيها تنزل تاخذ العلامات، وقال لي البروف انه امي سقطت صف الاسباني، وانه انا كان لازم خبر امي انه هي سقطت صف الاسباني. سو رجعت على البيت، طفيت كل الاضويه، وقعدت بالصالون نطرت. قالت لي جون في شيء؟ قلت لها في شيء لازم اعرفه. قالت لي لا جون عن جد؟ قلت لها حطيناك باحلى مدارس، حطيناك باحلى جامعات، بي دفع دم قلبه عليك وعلى اخواتك، مش لاتبهدل بهيدي الطريقه. ملاحظين شغله انه كل بياتنا اخواتهم مقيرين؟ لا عن جد. ملاحظين انه كل بياتنا خيهم يا قرطلون يا بيت يا سياره يا باركينج يا لعبه هن وصغار. ملاحظين ولا مره تعرفت على بي هو ناصب خيه، كله منصوب به بالعلاقه. وملاحظين دائما بكل بيت في هيدي العمه، عرفتوها هيدي العمه؟ هيدي العمه على الحبلين من نحن وصغار، عرفتوها هيدي العمه الشرمقه، عرفتوها هيدي بكل بيت؟ في عالم في دولات عم يدلوا على بعض عمتك عمتك. جايز الثيرابيست من كتير زمان ما فقد الامل منا، حتى نحن ومصاحبين كان دائما حدنا دائما يعطينا نصايح قويه. سقطنا روايه يا زلمه، سقطنا روايه. حاسين هيك بضحك. جاز الثيرابيست كان دايما حدنا، من نحن ومصاحبين كان دايما حدنا، ودايما يعطينا نصايح. في مره قالنا بركي انت وصاحبتك فيكم تسافروا على شي محل بعيد لتحلوا كل مشاكلكم. هلا نحن معنا باسبور لبناني، ما فينا كثير نبعد، شوي ليميتد يعني. بعدين ما شو هالباسبور اللبناني، ما شو هالباسبور اللي ولا خبريه. سافرت مره على فرنسا، كان عندي شو، وصرت على باريس، قال لي البروديوسر جون انتبه هون في بيك بوكيت وين ما كان، معقول يقرطوا لك كل اغراضك، مينيموم معقول يقرطوا لك باور بانك، ماكسيموم باسبور. قلت له برو باسبور لبناني يعني مينيموم باسبور ماكسيموم باور بانك، انه ان كيس صار مصاري رح عوز الباور بانك. رجعت فكرت بالموضوع، قلت شو هالفكره الاخت منيوكي يقرطوا لي الباسبور، هيك بركي بضل بفرنسا. صرت عم جرب اكتفلي يقرطوا لي الباسبور بفرنسا. كنت كل مره اكون بالمترو يقول الزلمه اتونسيون بيك بوكيت دون لو مترو، انا روح نبش عليهم للبيك بوكيت دون لو مترو، علي باسبوري من هون، قول لهم ريغاردي كاسكو جي. No one was fucking interested بالباسبور اللبناني. يا ريت معي، انت بدي الاقي طريقه احسن لينقرط الباسبور. رحت قعدت بمطعم، شفت في طاوله برا لحالها، حطيت باسبوري وفليت. اجا بيك بوكيت فتح الباسبور، شاف انه لبناني، حط لي 10 يورو وفل. تتذكروا اخبار الباسبور لما كنا نعمل اخراج ايد؟ بعرف في نظرات باسبور كندي عم تطلع لي من اول صف، انه شو بك ليك هالبازنت هيدا الجاي. بس جايز احنا لنقدم على اخراج ايد، كنت بالصيفيه بدي جدد باسبوري، طلعت على حمانه
وقلت له جون أشقر عريا سجل 25. سو أول شيء جاب السجل وبلش يفتح هيدا السجل وأنا أقرأ أسامي العالم. أوكي قلت له هيدي 6 اوريدي متوفية. قال لي أوبس شطبة. هيك عالثقة أنا وياه ولا بعرفه ولا بيعرفني. عالثقة سان فاسون أنا وياه هيك قاعدين ما طلب ولا ورقة نعوة ولا صورة 6 بالقبر ولا شيء. بعد شو قال لي ليك بركي بتساعدني نعمل أبديت. وصار يفتح السجل وانا اقول له هيدا عايش هيدا ميت هيدي عايشه هيدي ميته. بعد شوي شفت زلمه عمره 189 سنه. قلت له ليك برو ما بدي احط بدمتي بس 99.9% زلمه عطيك عمره الا اذا درزه بيكون راح رجع ونحن وقاعدين ما معنا خبر. في عالم هلا على طاولتهم عرفوا انه في حدا درزه. عرفنا انا وصاحبتي انه فينا نروح على كينيا بلا فيزا. خلصنا بسهرة بكينيا بنيروبي بالعاصمة الكينية. خلصنا بسهرة الكل عم يتعاطى كل أنواع التعاطي بهيدي السهرة مثل حيلا شارع بموريال. أوكي وصلت شفت كابل عم يضحكوا من قلبهم ومبسوطين وعم يشربوا شي لونه أورنج. هلا أنا كمان لو تلميذ جمهور بس ماني أهبل إنه قدرت ما عم يشربوا فيتامين سي يعني. رحت سألته قلت له شو عم تشربوا؟ قال لي إنه عم يشربوا مولي. بتعرفوا شو يعني مولي؟ بيان في 3-4 تعجية بالبسال. المولي هو نوع مخدرات. هلا قال لي زلمه بدك تجرب. هلا انا كمان تلميذ جمهور قايلين لي دير نو على بريمير سيجاريت. قلت له نو. باخر السهره اجى الزلمه لعندي قال لي ليك جون بعرف انه انت وصاحبتك بكره رايحين على البحر بكينيا. هيدا الانفلوب لكم تو انجوي يور تايم. انا فتحت الانفلوب. قلت لها حياتي نحن معنا مخدرات. قالت لي هي نو ووريز انا بهتم لان هي على اساس كل حياتها شاغله مع بابلو اسكوبار على اساس تعرف كيف تهرب مخدرات بكينيا. هي كفاينانس دايركتور بتحطهم باكسل شيت للمخدرات. على اساس هي اهتمت. تاني نهار الصبح وصلنا على الترين ستيشن بنيروبي. نحن ورايحين على البحر لقينا كل العالم مصفوفين على الشمال حاطين شناتهم على اليمين ومفلتين كلاب بنيروبي ليشموا الشنط. قلت لها حياتي نحن وين حطينا المخدرات تبعنا؟ قالت لي بالشنطة الصغيرة. قلت لها جريت لأنه الكلب واقف على الشنطة الصغيرة تبعنا. وهون شفت الدركة جاي صوبنا. هون صار يقطع براسي كيف رح اكبر بحبس كينيا. كيف رح يجوا اهلي يزوروني بكينيا. وكيف في واحد كيني رح يعمل لي واحد كل يوم الصبح. ما بعرف اذا بتعرفوا بس كينيا بيج وان. وصل الدركة لعندي قال لي whose back is this؟ قلت له her bag. روحي خبريه لعمه. قال لي what's your relationship with the girl؟ قلت له my girlfriend. قال لي that's it. طلعت فيه صاحبتي قالت لي that's it. قلت لها شو في حياتي؟ قالت لي منك حاسس بركي صار وقت تعمل لي بروبوزل؟ قلت لها حياتي منك حاسه بركي منه الوقت المناسب لنعمل هيدي الكونفرسيشن؟ مان شو بيصير؟ مدام سوسن عندي سؤال لك. مدام سوسن شو بيصير بعقل البنات لتقرروا اي موضوع تفتحوا وين وكيف واي متى؟ حتى المسيو عم يطلع ما عنده ادنى فكره. مدام سوسن شو الالجوريثم يلي عم تستعملوه ريسنتلي؟ مدام سوسن ما بس كنت مركزه على الكيس ستادي اللي هلا قدمتها قدامك بس نحن هلا بكينيا بالشنطه في دراجز نو جود. وفي كلب عم بيشم المخدرات. كلب عوعو عم بيشم المخدرات.
وفي واحد كيني معقول يعمل لي واحد at any time مدام سوسن. ومثل ما اشرنا بالسلايد يلي قبله كينيا بيج وان. مدام سوسن برأيك مع كل الاليمنتس يلي انا هلا شرحتهم بالكيس ستادي تبعنا كيف برأيك طلع موضوع البروبوزل؟ It's the right time. شفت انه شاغله عليك مدام سوسن. حتى الشباب يلي ورا قالوا مين قال له يحكي باسمنا؟ It's the right time. So انت برأيك يعني part of one Kenyan يعمل لي واحد والبروبوزل بستاهل حبيب القلب خلي لنا اياك حبيبي. حبيبي جاي شاغل بي اتش جي مخرج قالت له شو ما يقول بدي عوسه شو ما يحكي. لا بس جاهز لا خبركم شغله انه جوابكم منه اسوأ جواب انا سامعه بشواتي. انا مره كنت بشو في مدام سالتها انه شو بنعمل بهيدي الحاله، قالت لي جون لازم تتعلموا نحن كجنس، يعني انا وياك بتستاهل، انا وياك لازم تتعلموا المالتي تاسكينج. شو مدام سوسن بتطلع بتقولي لي ايه المالتي تاسكينج؟ كيف بعمل مدام مالتي تاسكينج انا وبكينيا؟ كيف يعني كيف؟ بس اشرحي لي كيف يعني انا بركع واحد كيني. اشرحي لي اكثر مدام سوسن كيف هيك منيح يعني برايك هيك مناسب يعني؟ سوري بتقلي اكثر شو كيف مدام؟ سوري جايز بعرف ما بدي تضيعوا شيء على الفيو انتم كمان دافعين سو هيدي كمان لإلكم. بس ما بدي تعتلوا هم شو رجع صار بكينيا اوبسلي اكلتها واحد بس منه هيدا المشكل عن جد لانه ما بعرف جايز كيف بفكر يعني. رح اعطيكم اكزامبل ثاني. اوكي نحن عايشين سوا بدبي. اوكي العالم بدبي بتروح تعمل سايكلينج بالصحراء بالكودرا ديزرت، العالم بيروحوا 5 الصبح بيفلوا 7 الصبح لانه شوب. نحن رحنا 5 الصبح الساعه 11 بعدنا عم نقبر بعد بنص الصحراء، ما في موضوع ما فتحت لي اياه اصلا. نحن كله هون من وراك، كله من ورا قراراتك الخرا بالحياة. أصلاً هيديك المرة الخزانة يلي شتريتها من ايكيا. مدام سوسن شو خاصة الخزانة؟ نحن مقبورين بالصحراء شو خاصة الخزانة؟ كان بعد بدنا 10 دقايق يا لنوصل يا لنموت. قالت لي أنا أصلاً حاسة رح غيب عن الوعي. غيبة ما بعرف حدا بده يغيب عن الوعي قادر يشارع قدك حياتي. يلا دبي شوي اوفرويلمينج، كان صعب لإلي تو انتجريت حياة دبي، حياة الكوربوريت بدبي، بس هلا تحسنت الانتجريشن تبعي لأن بلشت ألعب بادل. ما إلها عازمة، نصها اكواريوم نصها حبس، عالم عم تشبق الطابة، جبت كوتش ليعلمني البادل، قد ما فقد الامل مني الكوتش لعبني ساعة بادل لحالي بلا طابة، كانت ثورية بومرانج حلوة. بعد شو قال لي جون when you see the ball coming you have to focus on the ball you have to embrace the ball. طلعت فيها مرة قالت لي شفت كيرينج، شو خاص كيرينج؟ شو خاص كيرينج؟ بس لإلي أكتر شيء اوفرويلمينج بدبي واي ثينك هيدا الشيء بتعانوا منه هون هو لما تعملوا الجامعات كلنا هيك بنحكي عربي بين بعض وهيك وعم نقروا الضحك وعازمين أصحابنا لعنا وبيجي واحد رفيقكم جايب معه كس أختها هلا برو هلا وين الخبرية انه نحن اليوم عم نصور يعني برو بزقتك we'll make it globally. واو اوكي سو هول الجمعات لما نكون كلنا بنحكي عربي بين بعض ومبسوطين وعم نضحك كلنا سوا وبيجي هيدا رفيقكم جايب معه صاحبته الكندية، عرفتوها؟ كل ما تحكوا كلمة بالعربي بصير هو يقول لكم انجلش. اي رفيقه باشلي من ويني باج
مين قال لاشلي تجي من ويني باج مان؟ اشلي هونيك وحده كنديه بيضة بهلة على اخي. عرفتوها هيدي؟ I love Lebanon. I love حمص. فيك وبالحمص اشلي الساعة 12:30 بالليل. مين قال لاشلي تجي الساعة 12:30 بالليل؟ ودايما بكل جروب في هيدا رفيقكم يلي بده يحدثها لاشلي الساعة 12:30 بالليل، بده يفتح معه حدوثة، بده يعلمها كلمات بالعربي هلا. يا اخي مين قال لك تعلمها كلمات بالعربي؟ لا انا بدي اعلمها. بده يعلمها تشيرز، بيقول لها كاسك، هي مثل بهلي كسك. مين هول العالم؟ بعدين بكل جروب كتير بحب، بكل جروب في هيدا الشخص يلي بيوعى الأحد الساعة 7 الصبح ليقرط مشوار على كوسكو حد الحدود ليجي مع جالون بيرسيل موفر فيه $1. بيجي بيقلنا جايز جايب معه فاتورة، بيقلنا عم يقرطوكن هون برو، فيكو بالفاتورة برو، قهرت مشوار لآخر الدنيا. مين هول العالم؟ بس اكثر شيء لإلي اوفرويلمينج هن المطاعم السوبر فانسي، في منهم كثير هون بموريال. عرفتون هول المطاعم قبل ما تروحوا عليهم بتشيكوا المنيو لتعرفوا قد ايه القرطه كبيره. عرفتوا القرطه اون سكيل من جون لواحد كينه. ايه مدام، جون الصغير الكينه الكبير. مزبوط. وهول المطاعم قبل ما تروحوا عليهم من اسمهم بتعرفوا قد ايه القرطه كبيره. في مطعم رحت عليه بدبي اسمه سوشي سامبا، هيدي قرطه ترانس اتلانتيك يعني هيدي انا عم بقطع المحيط وفي واحد كينه عم يعمل لي واحد روحه سوري، هيدي الرجعه لإلكم. وبتوصلوا على هول المطعم، العالم سوبر فانسي، بيحكوا بقصص سوبر فانسي كتير كوربوريت، ما بفهم شيء عليهم، وانا بالاخر كوميديان زيرو ادد فاليو صراحه بهيك عشوات. هيدا اللي قدامي خبرني انه هو هيديك الجمعه ربح $1,000,000 بالكريبتو كارنسي. انا براسي إذا ربح $1,000,000 ليه مش هو أصلاً عزمنا على هيدا العشاء؟ ليه نحن مقروطين فيه لهيدا العشاء كلنا سوا؟ بيصيروا يحكوا قصص عن جد ما بفهم فيها كتير كوربوريت، هولي deliverables والثريشهولد وليفرج وكوست اوبتمايزيشن واوبورتونيتي كوست. أنا زيرو ادد فاليو بهيك عشوات، أنا كل شيء بالي فيه بهيك عشوات هو كل ما واحد يطلب شيء زيادة على الفاتورة أنا بقسم الفاتورة براسي لأعرف قد ايه رح يطلع علي بالآخر. بصير كل الوقت بليز ما يطلب الستيك، بليز ما يطلب الستيك، بليز ما يطلب الستيك، طلب الستيك، قيرب الستيك. وباشلي وبالكوربوريت جوب وبالاتش ار يلي فوتك على الشركة من الأساس. خلصوا. هيدا اللي قدامي رح طلب إدمامة أكلون بقشرون. طلعت فيه قلت له حطيناك بأحلى مدارس. قلت له برو you have to open them to eat them. قال لي man thank you so much it has been a while I'm trying. قلت له برو thank you لك it was my only added value tonight. وقتها جايز انعرفت شوي بدبي ككوميديان وصاروا يحكوني من بيروت لاعمل انترفيوز، حيكوني من صوت لبنان. بتعرفوا صوت لبنان؟ هول انقسموا عن بعض، في صوت لبنان وصوت كل لبنان، قد ايه كرييتيف هول يا جماعه. راحوا بعثوا لي زوم لينك، اوكي سو انا فتحت الزوم لينك اوديو، قالت لي المذيعه لا بدك تفتحه فيديو، قلت لها مدام اذا فتحته فيديو بتصيروا صوت وصوره لبنان، قالت لي جون اجرب هالنكته يا ريت فينا نبلش الانترفيو. قالت لي الانترفيو رح تبلش in 5 4 3 2 1. طلع اسم البرنامج مش فالين. قلت لها مدام انا بدبي انا اوريدي فليت. مدام ما غيرت ولا سؤال. قالت لي جون السؤال الاول ليه العالم ما عم تنزل على الشارع؟ قلت لها مدام ما بعرف دبي شوب عم نروح مولات ما بعرف. وقتها جايز حيكون LBC لاعمل البرنامج تبعي، حدا كان يحضره لهيدا البرنامج؟ ايه شخصين الحمد لله. لا نجاح باهر لهيدا البرنامج. كان افشل برنامج بتاريخ البرامج من الاخر يعني. سو جايز هيدا البرنامج ما حدا امن فيي انه اعمله هالبرنامج، حتى LBC نفسهم يعني انا معهم ما امنوا فيي يعني. كنت كل مره اروح صف سيارتي بقدمها يجي الزلمه يقول لي سوري هيدي الصفه لمقدمي البرامج. برو بس انا عم اقدم برنامج ما في الا مدام كثير مهضومه. اجت مره حكيتني قالت لي جون مش معقول ما اهضمك، مش معقول برنامج شو حلو، مش معقول الضيوف اللي بتستقبلها شو مهضومين، اصلا كل برامج الMTV حلوين.
هلا فهمت وين صارت الكونفيوجن، اوكي فهمت وين صارت الكونفيوجن، لانه قبل سنه استقبلوني على الام تي في مع منى ابو حمزه بحديث البلد، ومنى سوبر مهضومه وهيك، وسالتني وقتها كيف توقفت بسنغافور بال 2017. يلي ما بيعرف الخبريه رح اخبركم اياها، يلي بيعرف الخبريه لعبوا جيم او شيء بهيدا الوقت. بال 2017 كنت عم بعمل الام بي اي تبعي بسنغافور، كان اونلاين اوفلاين ام بي اي، كنت انا بلبنان والام بي اي هو بسنغافور، وطلب منا بروفيسور الكوميونيكيشن نفوت على لوكال سنغافورن فورم ونعرف عن حالنا بطريقه ذات تريجرز اتنشن، وانا امي كانت تقول عني اني مهضوم. سو فتت على لوكال سنغافورن فورم وكتبت هيلو I'm John terrorist coming from Lebanon. ها ها ها. هلا بقول لكم شو النايكه، انه هيدا الورق على الصوت ابيض وبس فهم هالجمله من اول الشو لهلا. هلا بدنا نرعبه. Hello I'm John terrorist coming from Lebanon. هلا عم يغلي ورا، عم يغلي. مو سو جايز، وانا كتبت ها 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 باخر البرزنتيشن تبعي، بس ما كان في اجواء الها ها ها بسنغافور، اوكي، لانه رحت على الجراديويشن تبعي بعد جمعتين، صرت على المطار لقيت كل العالم عم تطلع فيي بطريقه غريبه. قلت هيدا الجمال العربي. قالت لي يور باسبورت بليز. هون اعطيتها الباسبور اللبناني اللي بنكون معلقين فيه كل باسبوراتنا القدام لما نضيع شيء من انجازات الفيز يلي حققناها كل حياتنا. سو اعطيتها ديكشنري صغير للمدام، اخذت الديكشنري وقالت هيز هير. انا كنت بمود ام هير. كان هيدا اخر شيء بتذكره. طبوا علي امن العام، امن المطار، امن الحزب، ما بعرف من وين اجوا، حملوني بهالمطار. انا بموت حريه حريه حريه. قالوا لي يور باكس بليز، يور باكس بليز، وكانوا جايبين هول الكلاب ليشموا الشنط. انا بكل قصصي في كلاب عم بيشموا الشنط. فتحوا لي شنطه امي باعتي معي كبه بلبنيه، وطلعت ريحه الثوم بهالمطار. طلعت ريحه الثوم بهالمطار لدرجه الكلب يلي عم بشم الشنطة راح عند العسكري قال له سوري هيدا التشابتر مش دارسينه صراحة. ورحت خبرت هالخبرية على الام تي في بال 2023، بس الخبرية صايرة معي بال 2017. بس الام تي في بيحبوا السكوب الإعلامي. تاني نهار الصبح الام تي في بعتوا بوش نوتيفيكيشن ل4 مليون لبناني توقيف جون أشقر في سنغافور. جايز انا جون أشقر عم بقرا ارتيكل عن جون أشقر وعم قول كيف رجعوا لقطوه لهيدا الاهبل مرة تانية بسنغافور. دقت لي امي قالت لي جون وينك؟ قلت لها بالبيت. قالت لي الام تي في قايلين انه لقطوك بسنغافور. قلت لها ما شربت قهوه معك من 10 دقايق. لما كنت عم بعمل التور تبعي كنت مسافر مع المانجر تبعي، المانجر هالقد متر ونص، اسمها جانا، عمرها 23 سنة. وقبل ما نسافر كانت جانا شارية جاكيت من عند نورث فيس اكسترا لارج لأن عاملين عليها 50% ديسكاونت. يعني أنا كنت مسافر مع جانا والجاكيت تبعها وقلوسة حمراء على راسها، لما يشوفونا مسافرين سوا بيقولوا يا بيا يا خطفها. كان هيدا الجو أنا وجانا. ونحن ومسافرين بعد 5 أيام تورينج قررت جانا تعرفني على أمها فيديو كول. عرفتون هول العالم يلي بيفاجئوكن بالفيديو كول، ما بتكونوا ريدي للفيديو كول. قالت لي جون امي. هاي طانت كيفك طانت؟ ما في شيء احكي انا وامها لجانا. قالت لي امها لجانا جون اهتم بجانا انتم مسافرين. باي ذا واي جانا هي المانجر تبعي ومفروض هي تكون عم تهتم فيي نحن ومسافرين. وانا قلت انه خلص رح اخذ هالموضوع اكار انه انا رح اهتم بجانا نحن ومسافرين. كان كله منيح، كان كله منيح لحديت ما وصلنا على امستردام. وصلنا على امستردام، كان في انا وجانا وكانت مرتي ملقيت لي على امستردام، ونحن وماشيين عشيه بامستردام جانا بتشوف محل مكتوب عليه لايف سكس شو.
قلت لي جان بدك نفوت. هي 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 هي. أنا دغري فكرت بجنى وبأمها لجنى وبمرتي يلي معي، وقلت لها جنى أكيد خلينا نفوت نشوف شو في جوا. فتنا لجوا، كنت أنا قاعد، مرتي قاعدة حدي، وجنى قاعدة ورانا، كان في مدام قدامنا تقريبا عم تشلح كل شي. كنت أنا عم بتطلع بالمدام، مرتي عم تطلع فيي عم بتطلع بالمدام. أنا كنت كتير مركز على المدام. برمت عند مرتي قلت لها اليوم التيم فوكس. أنا بإيدي مركز على المدام، وهون المدام بتطلب فولنتير. وأنا بطرف عيني من ورا شفت جنى معلية إيدها لهي تكون الفولنتير. أنا دغري فكرت بجنى وبأمها لجنى وبمرتي يلي معي، قلت لها جنى أكيد طلعي، خلينا نشوف شو معقولة يصير. طلعت جنى على الستيج، طلبت منها المدام تنام قدامنا على الستيج. سو تكنيكلي أنا عيني بعينها لجنى، عم فكر بجنى وبأمها لجنى وبمرتي يلي معي، وإذ بدون أي سابق إنذار سودان تتاكو إليمان بيرتورباتور، المدام بتقرر تشلح كل شيء وتجيب قلم ماركر. مونريال رح أعطيكم كل وقتكم تروحوا بكل الفانتزيز تبعكم تتخيلوا شو عملت المدام بقلم الماركر. ما تبعد كتير، رجع مش هالقد. المدام جابت قلم الماركر، شكت قلم الماركر ونزلت بلشت تكتب على جنى. عرفتون هول خطات عربي. هلا صوري بومرانج مهرجانات اهدن تقدم، بقيت تبرم مع جنى ماندلا كولورينج على جنى، وانا كل الوقت عم فكر بجنى بأمها لجنى وبمرتي يلي معي. وإذ خلصت المدام وكنا تقريبا كلنا خلصنا بأمستردام، انت مخلص من قبله. وصلنا نحن كنا شفنا جانا مكتوب على بطنها ام سكسي جيرل. كل العالم عم يسقفوا لها لجانا وهي ملبكه في حدا المدام، منا لابسه شيء الا قلم. سو طلعت فيها جانا قالت لها ثانك يو سو ماتش. سو انا ما عرفت شو بدي اعمل، دقيت لامها لجانا فيديو كول، قلت لها جانا امي. Thank you Montreal, thank you so much Batado, thank you so much guys, see you next year. Thank you so much guys Batado. Thank you guys Montreal. Thank you so much guys, merci كتير, thank you.